Bienvenue chers bacheliers, اليوم إن شاء الله غنشوفوا la concentration des entreprises. La concentration, c'est un mouvement qui entraîne la diminution du nombre d'entreprises simultanément à l'augmentation de leur taille. يعني la concentration هو واحد الغروبمون اللي كيديروه des entreprises واللي من خلاله العدد ديال les entreprises كيقلل في المارشي ولا طاي ديالهم كتكبر. مثلا كيكون عندنا 10 ديال لي زونتربريز وكل وحده واخده اون بار قليله من لو مارشي. هنايا اش كيديروا كيتجمعوا وكيوليو عندنا مثلا غير 3 زونتربريز مي كل وحده كتولي عندها اون غران تاي في لو مارشي. هادشي اللي كنعنيو بلا كونسونطراسيون، يعني غادي تعقلوا على جوج ديال الحوايج واللي هما لا ديمينيسيون دو نومبر دونتربريز اي لوغمونطاسيون دو لور تاي. خاصنا نعرفوا دابا شنو هما لي كوز اولا الاسباب ديال لا كونسونطراسيون. اول سبب هو ملي كتكون لونتربريز امبيسيوز، يعني كتكون واحد الشركه طموحه وكتبغي تكبر لا طاي ديالها في واحد الوقت اللي قصير اي دوكو كتجه لا كونسونطراسيون. ثاني سبب واللي هو لاكيزيسيون دو نوفو سافوار فير، كتكون عندنا واحد لونتربريز اللي بدات كتكبر والارباح ديالها كيتزادوا وهنا كتبدا تفكر باش تدخل لمجالات جديده مي ما كيكونش عندها خبره فيهم اي دونك كدير ان ريغروبمون مع دي زونتربريز اللي ديجا عندهم ان سافوار فير باش تستافد منهم وتسهل عليها لانتيغراسيون لداك الدومين. لا ترويزيام كوز سي لوغمونطاسيون دي كو دانفستيسمون. هنا الشركه ما كيكونش عندها باش تستثمر اي دونك كتفكر في لا كونسونطراسيون كوم سا كيكون ان ريغروبمون دي كابيتو وتقدر تفينونسي هذوك لي كو دانفستيسمون. لا كاتريام كوز هي ملي الشركه كتبغي تسيبلي وتدخل دي مارشي جداد. وفي الاخير عندنا لا ريدكسيون دو لا كونكورونس، حيت لا كونسونطراسيون بالنسبه للونتربريز هي واحد لا بروتيكسيون دو لا كونكورونس، يعني واحد الحمايه من المنافسه. حيت من بعد لا كونسونطراسيون لونتربريز كتولي عندها اون طاي اللي كبيره اي دونك هنايا كنهضروا على اون باريير دونطري بالنسبه لي كونكورون. هادو هما لي كوز دو لا كونسونطراسيون. نشوفوا دابا لي فورم دو لا كونسونطراسيون. عندنا اوريزونتال اي فيرتيكال واللي فايتين شايفينهم في لا استراتيجي دانتيغراسيون. لا فورم اللي غتكون جديده عندنا هنايا هي لا فورم كونغلوميرال. Pour la forme horizontale, elle consiste à acheter des entreprises directement concurrentes. يعني le regroupement كيكون بين des entreprises اللي بيناتهم واحد المنافسه وكيكون عندهم le même secteur d'activité. Par contre, la concentration verticale, elle consiste à racheter des entreprises au sein de la filière économique en amont ou en aval. يعني الغروبمون كيكون بين دي زونتربريز اللي عندهم اون اكتيفيتي كومبليمونتير ويا اما كيكون اون امون يعني مع لي فورنيسور او لا اون افال مع لي كليون اي لي ديستريبيوتور. الا بغيتو تشوفوا هاد لي دو فورم اون ديتاي رجعوا للفيديو دو لا استراتيجي دانتيغراسيون، غنخلي لكم اللين ديالها لتحت. وندوزو دابا لا كونسونطراسيون كونغلوميرال. وهنايا l'achat porte sur des entreprises exerçant des métiers complètement différents. وسوا كدار سو فورم دو جروب وهنا كتكون عندنا اون انتربريز اللي عندها واحد لاكتيفيتي ايكونوميك وكتشري دي زونتربريز وحدين اخرين. سينو كاينه لا هولدينغ وهنا كتكون اون انتربريز اللي ما عندها حتى اكتيفيتي ايكونوميك وما كتنتج حتى حاجه، كتبقى غير كتشري دي زونتربريز وحدين اخرين وكتبقى تقلب على لي ميور بارتيسيباسيون بوسيبل. هادو هما لي فورم لا كونسونطراسيون. نشوفوا دابا لي كونسيكونس ديالها واللي هما لي زافونتاج اي لي ليميت. عندنا دي زافونتاج سور لو بلان ايكونوميك بحال لي زيكونومي داشيل، حيت مع لا كونسونطراسيون غادي تولي عندنا لا كونتيتي برودويت كبيره اي دونك لي كو اونيتير غادي ينزلوا. وعندنا لي فيت سينيرجي كيف ما كنقول لكم ديما داكشي اللي غادي يربحوا لي زونتربريز وهما مجموعين كيكون اكثر من داكشي اللي غادي تربح لونتربريز كون بقات بوحديتها. وكنلقاو لا ميتريز دي كو دو برودكسيون اي دو فينانسمون. اما بالنسبه لي ليميت وكنبقاو دائما سور لو بلان ايكونوميك عندنا لي ديزيكونومي داشيل عكس ليكونومي داشيل. علاش؟ حيت ملي كيدار ان ريغروبمون يقدر يوقعوا مشاكل في لا جيستيون وبلاصه ما لا كونتيتي برودويت تزاد كتولي كتنقص اي دونك لي كو غيتزادوا. لا دوزيام ليميت هي ليفي دوميناسيون، حيت مع لاباريسيون دي جروب جيون كيوليو يدومينيو لو مارشي. وكاين دي ليميت سور لو بلان سوسيال بحال لوغمونطاسيون دي ليسونسيومون اي لوغمونطاسيون دي بري. نتمنى تكونوا فهمتوا لا كونسونطراسيون دي زونتربريز. نتلاقاو في لا دوزيام بارتي دو بروغرام وما تنساوش abonnez-vous à la chaîne et partagez avec vos amis.